فاهمها. ليك وفاة امرأة من شدة الفرحة بعد استفاد زوجها من السكن الاجتماعي بقلب. زوج بيض الزيت في قاعك. ها؟ لو كان نقبضك. You did it with your own hand, so you bear the consequence. The Algerian people will not leave you alone. درتها بيدك حلها وسميكة. هذا دواك يا الشاموتي. واش يكون لك وفي كوجيا جومانا جوجو الحجرة ما تدب، التحكيم الإفريقي ما يتوب، افهمها ولا جعلك فهمتها. Les Algériens قايمين بالواجب الله يبارك. جاك البدية عطاي الكحلوش تاعهم كي يطيح في ال 18 تاعنا راني naviguer. وجه الباق جاي توري في وجهك. المهم ولاد بلادي قاموا بالواجب بلا ما نزيد انا. يا جماعة الخير انا هذا وين لحقت ومانيش متعشي وكيش ما نلقى زورة وسادة تبان لي الحكاية هنا مطولة، خلي لي لا نستعفاو هنا. ربحت غير اللعيب الله يخلص فيك الدنيا واخرة. بليا جورة حتى شكا ما ربح. زومبيين قارنا ويلي زومبيين وي. Man of the match. شعب هايل وكيلك ربي ولعبها حكم وزيد عربي ومسلم ما تربحش انت واللي خلفوه. نسيت ذاك جزء القمر. جزء القمر كم كي كذا عربي نقبضك هاك هاك حتى تغاشي المرخص. قول لي برك شي ربحت يا شيخ. اندرتيكر نعرف ذاك بيج كان هذا راه يعيط له في الماسنجر. علي محمد صومبي اديلايت ما بغاش يريبوند. افوندر اليو هذيك البلانتي الاخرى حيله ودي عاود تاكد ما تغامرش بينا. والو من ال groupe déjà. الحالش. هذا الحساب يجب أن يتم غلقه قبل عودة كتيبة بالماضي إلى أرض الوطن. هدية لبالماضي في ذكرى عيد ميلاده. signaler le maximum. صامت على كوفي كوتا. إنا لله وإنا إليه راجعون. أن نقل المسافرين. أنا نستنيك أمك. لا توجد ترجمة. How many you get to give Zambia two penalties? ربحت شعار ويا ماكرون ويمكر ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. تخلص غالي. تبا لك أحمق. خلي دار بويا كاع الشاب راه هنا. You were completely out. Two penalties given to Zambia. Not fair and correct at all. Down. أنت حكم صفر زوج ضربات جزاء خيالية. Tu es un très mauvais arbitre. Deux penalties imaginaires donnés à Zambia. نيك أمك. تربح النوم كلب أحمق. شتيتو طلعتو له كلافاج بال partage و les comments تشوفو في les abonnés تلقاو واحد ما سامع به. نحكمك في حمام الضلعان ندير لك العيب نخرجك parce que ما عطاوليش الفيزا كون جيتك. اذا كنت راجل رفد. Appel Messenger. راك طحت في يد الشعب الجزائري العظيم اليوم يتهلاو فيك مليح. Compte تاع مدامتو. او ال compte تاع مدامتو. او ويلي كاين شويه ال compte تاع مدامتو. اي نياك بارطاجات كم رائع ان تعشق البارسا والاروع ان تعيش في اوروبا. The moment مين تكون l'arbitre تاع الماتش اللي لعب فيه الجزائر ضد الفريق اللي يدربو نسيبك، راني نافيك نضربك بعود شي ماطا تنسى صفارة غاية. لو كان جيت راجل هز الشعب كاع راه يعيطلو في الماسنجر، تحوس نجبدولك الوالدة الكريمة زوجة الحاكم. خماط وجهك قاعد كي ترمى كي ترمت ميمي 6. حلبتوه كان عنده زوج اعجابات وتعليق بالملصق. Damn your monkey, I'm going to have sex with your black mom, idiot. بن عمي جبدوه من تحت الارض، اذا جيت راجل رفد عليا، ربي يجيبها لك في العواشر هذو، ربحت هذو ولد القبة. عجبتك الشيخ، ريبوندي عليا صاحبي، باغي نقول لك زوج كلايم برك، اذا جيت راجل رفد. كوفي كوجيا في الكود تربح شعر. نحن معك الى يوم الدين. تشكي من الافريقي نار الراس تاعك يا واحد الشاموتي. ضربة جزاء زد أخطاء تافهة. Wish you the best. أرى وجهك داير ربك تقول حبة باذنجان. راهم قايمين بالواجب، تخزر فيه برك يمدلك ضربة جزاء. ها؟ l'Afrique راك فاهم، حاشا خلق ربي، حاشا خلق ربي يجيب لك ضربة في قاعك. شكوبيستاني يصدموا، المهم كثروا من أغضبني والبوزاق فرجوني في هذا عدو والله. أرواح رانا حكمناه. يا الكلب ربحتي غير العيب تفوه. ها هو ولد الخشبة. شفتي اللي تدور بالجزيرية واش يصرالو يا وحش البرارية جرانة الزيكو يا كروسة بلا رود. تربح نمي وسلسلة متواصلة. هذا الحساب نتاع مرتو بلا ما نوصيه. Mémo vocal حط الكتبان. اذا شد عليك هذا الشعب عفسبت فيك. لتعش جهنم لاجل الخوان. Alliance of Hunters. في بعض الأحيان تكون مجبور أن تنزل من القافلة التي تسير وتمردغ الكلاب اللي تذبح. ما تجيش تدي حقك تاع الجلبان. سمية سمية الله يعطيك السل الدايم وحب في القوايم، الله يجعل لك كورة بين ذكورة، الله يجعلك بندير واللي جاي يدير. الله يعطيك زحاف وكراف ورعاف وحصر وكسر وفقدان البصر ودعوة الوالدين ومليار دين. الله يعطيك حمى ولمة وضربة على راس بصمة. تو كيف تخدع قردان. Wait, you guys, are you actually a racist? Sale animal, sale arbitre. Golden Turn Award. Third Award. بالياجور على الراس. زومبيا. Chipolopolo Die Hard، Zambia man of the match. باسيدي ولا اونباسيك؟ باسيدي ونباسيك. تروح معايا نشري لك الفلاش. ما تقول حتى واحد راني نيك فيك، ما تخافش راك تنيك في راجل. راك طحت في يد الشعب الجزائري العظيم، اليوم يتهلا فيك مليح. L'essentiel 1700.